السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام، إن شاء الله دائما بألف خير وسعادة. معكم مصطفى محمد من قناة تكنولوجيا للمعلومات. ما في زول بيقدر يستغنى عن كاميرا هاتفه سواء كان تصوير عادي أو تصوير مقاطع فيديو، بس المشكلة بنواجهها لما نجي نصور صور أو خاصة في مقاطع الفيديو الحجم. يعني ممكن نصور لنا 3-4 دقيقة، بنجي نكتشف بنلقى يا أخي إنه المقطع يتحفظ معانا ب3 جيجا 4 جيجا 5 جيجا. لما انت تصور لك مقطع فيديو 20-30 دقيقة او ساعة ممكن تيجي تلقاه عامل معاك 60 جيجا. المشكلة دي تحلها كيف؟ الحل بسيط جدا. يلا لو جديد معانا في القناة اشتراكك يهمنا شديد، ويلا. انت محتاج لواحد من برامج الضغط، والبرامج دي كتيرة شديد، وانا ما اقول لك انه البرنامج اللي انا جايبه لك ده هيحافظ لك على الجودة. طبعا بكون كذبت عليك لو قلت لك كده، لكن بديك حاجة مرضية بالنسبة لك. يعني البرامج التانية دي ممكن برضو تشتغل لك، تضغط لك يعني، ممكن تديك احجام ممكن تكون 10% من الحجم الاصلا موجود قدامك. يعني لو الحاجة حجمها جيجا ممكن تنزل معاك ب100 ميجا فقط، لكن بتشيل من الجودة كتير. البرنامج اللي انا جايبه لك ده يعني الجودة حقته مقبولة. انا قلت لك ما حقول لك انه حتحافظ لك على الجودة زي ما هي، لكن انت ما حتحس بالفرق. يلا خلينا نشوف البرنامج ده البرنامج اسمه ضاغط الفيديو، اللي هو فيديو كومبريسور. اول ما نفتحه كده من الداخل انا اجي افتح هي صورة، اشوف مثلا صورة هنا حجمها كبير. يعني الصورة دي لو ملاحظين هنا عندي الصورة دي 5.1 ميجا. الصورة دي ضغطت على علامة الصح، اطلع فوق هنا لو ملاحظين الصح الفوق، اضغط الصح اللي هنا ده، قال لي يا اخي جودة الضغط حتكون 80%. وطبعا دي الحاجة المناسبة، وهو يعني شايفة كده. بعدين انت عندك مطلق الحرية في انك تزيد 90 او تخليها 100 او تنقصها 60، او يعني اي حاجة انت شايفها. لو حتى عملتها انت 100%، وبعدين لما تيجي تقارنها بتلقاها يعني هسه مش 5 ميجا، ممكن تلقاها بقت معاك 600 كيلو 700 كيلو، يعني حاجة بالشكل ده، يعني تقريبا قريب 10% من الحجم الحقيقي. وفي نفس الوقت الصورة بتكون محافظة على التفاصيل. يعني زي ما قلت لكم ما هي نفس الصورة، لكن مرضية بنسبة كبيرة جدا. ودايما انت ما تقلل الجودة يعني لدرجة بعيدة، ما تخليها 10 أو 20 أو 30 حاجة زي دي. بس الحاجة اللي هم ادوك لها دي انسب حاجة، ولو زدتها افضل. وانت مش بتزيد في الجودة اللي هم ادوك لها، في نفس الوقت ما قاعد تقلل من الحجم اصلا، يعني بيظهر معاك بعدين ما بيزيد، في النهاية حتقل معاك. هسه حاليا مش ادوني لها 80، عملتها 100%. ادي ضغط الصورة. قبل ما ادي ضغط لو ملاحظين هنا يعني عندي خيارين، لو داير اتحكم في العرض او الارتفاع ممكن اغير فيهم زي ما انا داير، لكن دي ما مهمة هسه بالنسبة لنا. ضغط الصورة كده ضغط معايا الصورة زي الكلام اللي قلت لكم قبل شوية، ضغط لي ل 642 كيلو بايت، قبل 5.1 ميجا بايت، والآن 642 كيلو بايت. وبعد ده حالتي أنا قمت رفعتها من 80% اللي هم ادوني لها ل100%. دي الصورة لو جيت فتحتها هتحسبها كده يعني صورة مقبولة. ولو فتحت لكم الصورة الأصلية يعني ما في اختلاف في الصورتين. كويس، خلينا نقوم نشوف الصورة الأصلية. كويس، هي دي الصورة الأصلية. لو ملاحظين ما في اختلاف بين الصورتين، بس يعني الاختلاف ممكن يظهر لو انت جيت بديت تزوم. في الصورة العادية لو انت تزوم يعني بتحس بالصورة سموث كده، خاصة لو انه شنو انت بتكون مصورة بكاميرا مثلا يعني دقتها او جودتها عالية. لكن لو تيجي تقرب في الصورة اللي انت هسه اشتغلتها دي بتلقاها شنو بتبدأ تصل معاك نقاط كده. ولكن في كل الاحوال هي مرضية. والحاجة دي بيكون يعني فايدتها الأكبر ما في الصور أصلا، في المقاطع الفيديو. يعني أنت ممكن تصور لك زي ما قلت لك مقطع فيديو عادي يعني في الشارع كده 20-30 دقيقة، بتيجي تلقاه عامل معاك 10 جيجا، وانت اصلا ذاكرتك 64 او قول 128. يعني لو صورت لك 5 مقاطع فيديو بتكون مليتها. كويس، مقاطع فيديو يعني من النوع اللي اصلا اكتر من 30 دقيقة بتكون مليت الذاكرة بتاعتك. فانت محتاج تضغط في الحالات دي. وحتى لو داير ترفع في الفيسبوك ولا داير ترفع في اليوتيوب برضه شنو الاحجام دي بتكون كبيرة شديد لانك ترفعها. فانت تقوم تقللها اول حاجة بالضغط ده، بعد ذاك تمشي توديها هناك عشان ما تقدر تتعامل معاه. طيب نرجع، هسه احنا اشتغلنا على صورة، نرجع نقوم نشتغل على فيديو. ضغط الفيديو
زي ما قلت لكم حيفتح معي كل الفيديوهات حقتي الموجودة عندي. فتقريبا كده انا كل المقاطع الفيديو المصورة يعني قمت اضغطها، فما في فيديو كده هنا حجمه يعني جيجتين 3 حاجة بالشكل ده. تقريبا مقطع الفيديو ده هسه انتوا شايفينه هنا اول واحد ده 178 ميجا، ده كان هو جيجا وحاجة، ضغطته للحاجة دي. فهسه هو ذاته تاني انا بقوم بضغطه. اول ما اضغط عليه كده حيظهر معاك القائمة اللي فيها الخيارات دي. لاحظوا معي ضغط الفيديو، قص زائد ضغط، يعني ممكن تقص جزء من الفيديو وتضغط في نفس الوقت. تسريع للامام ممكن تسرع الفيديو. استخراج ام بي 3 يعني ممكن تطلع الصوت، دي برضو ميزات تانية موجودة في البرنامج ده. ممكن تشغل الفيديو، ممكن تعمل تقاسم يعني تقسم الفيديو، ممكن تعمل حذف او ممكن تعمل تحرير. دي كلها حاجات ميزات موجودة في البرنامج ده. يعني احنا هسه الحاجة اللي بنتكلم عنها ضغط الفيديو. فنقوم نشوف ضغط الفيديو، لو ضغطنا عليه جاب لي 3 خيار: جودة عالية، جودة منخفضة، العادة. جودة عالية يعني انت بتضغط بجودة عالية، لكن ده برضو ما بيعني انه حجم الفيديو حيزيد، حينقص معاك. وزي ما قلت لك تقريبا قريب يعني 10%، يعني حينقص 10% من الحاجة الموجودة، لكن بجودة جودتها عالية، جودتها عالية. لو اديته جودة منخفضة برضو حينقص معاك 10%، لكن ما حيكون نفس الجودة العالية. لو مشيت في العادة هناك انت اللي بتتحكم كمان هنا انك شنو بتعمل الحاجة المفترض تعملها. يعني هسه هنا لو ملاحظين في الجودة العالية اول خيار فوق عندي 95%، قال لي يا اخي حجم الفيديو بيكون معاك 161.8، يعني ما في تخفيض كبير جدا. 90% 145، 85% 130. لو ملاحظين لحد ديت 50%، وهو ده 360 بكسل، ودي اكتر حاجة يعني الناس بيتعاملوا معاها في اليوتيوب. انت هسه لو داير ترفع في اليوتيوب مفترض ترفع ب 360، يعني بيكون جميل جدا وسلس. يعني الفيديو غالب الفيديوهات اللي لسه موجودة على اليوتيوب هي 360 بكسل. طيب لو ملاحظين هي 48 بس، دي كانت 178 وهنا دي 48، ده في الجودة العالية. لكن لو جيت لل 360 بكسل دي اللي هي 50%، جاينا 48. لو شفناها في الجودة المنخفضة لاحظوا معي 26. كويس، يا 360 50%، جاتني هنا ب 26 ميجا بايت فقط. لو جيت هنا في العادة ممكن اتحكم انا كمان هنا في الدقة وفي معدل البت. هنا في الدقة لو ملاحظين انا كده ممكن انقص يعني لغاية 50%. لسه قبل شوية دي لو لاحظتوها يا شنو 50%، هي 48 نفس اللي كانت موجودة في الجودة العالية هناك. لكن معدل البيت هنا شنو 100%. معدل البيت هنا انا ممكن اقلله برضو، اخليه شنو 95%، لحد مثلا لو قول نقصته 50%. 50% هو ده نفس الحجم الموجود في الجودة المنخفضة. يعني لو انت قللت دقة الفيديو وخليت معدل البيت في محله، انت هنا زي اللي بتشتغل جودة عالية. لكن لو خفضتهم الاثنين انت بتكون شغال جودة منخفضة. فانت يعني شوف الخيار المناسب بالنسبة لك. خلاص بعد ما اخترت الحاجة المفترض تعملها بتدي ضغط الفيديو عادي جدا، بياخد معاك دقيقتين 3 بيقوم شنو يضغط لك الفيديو. بس هنا قاعد يضغط فيه ياهو بيجري كده لحد ما بعد شوية حيجيبه لك تمه. انا حوقف الفيديو لحد ما يتم وبعد ذاك اواصل تاني. هنا لو ملاحظين خلاص كده الفيديو اكتمل. هو ده شكل الفيديو. يعني لو ملاحظين هسه كده يعني عادي، يعني زيه زي الفيديو الاساسي. انتوا هسه ممكن تكونوا يعني ملاحظين انه مثلا الفيديو ده ممكن يكون ما نظيف، لكن اصلا الفيديو هو اساسا كده كان كده يعني. فشنو يعني الحاجة دي ما مؤثرة كتير. انا شايفكم مقطع الفيديو الاساسي، يا هو ده مقطع الفيديو اصلا، ده الاساسي، ده مقطع الفيديو الاساسي. بس يعني لو ملاحظين هنا لما انا اجي ازوم بتحسوا بانه في سلاسة في الموضوع، لكن في مقطع الفيديو هنا بتحس بانه شنو يعني بيجي فيه نقاط كده حاجة زي، لكن حاجة مرضية. فيلا ده برنامجنا ليوم الليلة، وشكرا جزيلا لكم. الجديد معانا في القناة للمرة الثانية اشتراكك يهمنا شديد، ولو قديم معانا كمان الله بيسعدنا وبيرفع معنوياتنا. وشكرا لكم وربنا يديكم الصحة والعافية. Harder.